فنبدأ بتحقيق هذه المخطوطات والعمل على خدمتها إن شاء الله سبحانه وتعالى. علم المخطوطات علم واسع جدا، الملايين منه ما زالت مخطوطة، الملايين أقول، وكثير منها منتشر على الشابكة وعلى أجهزة الجوال لله الحمد والمنة. لو تدخلون إلى التليجرام لتضعوا قنوات مخطوطة، المجموعات المخطوطة، ستجد مئات الألوف من المخطوطات. نعمل على تحقيقها قبل أن يأتي غيرنا لمثل هذه الأخطاء فيعمل على تحقيق هذه الكتب ويهدم بنيان العلماء. العلماء الأوائل لو علموا أنه سوف يحقق أمثال هؤلاء هذه الكتب لمزقوا كتبهم في حياتهم. الأئمة الأوائل لو علموا أن هؤلاء سوف يفعلون ذلك لمزقوا هذه الكتب في حياتهم. هذا الكتاب لي قصة عجيبة معه، عنوانه الاستعداد ليوم المعاد. لمن هذا الكتاب؟ عفوا، الحافظ ابن حجر العسقلاني، الإمام الحافظ أمير المؤمنين في الحديث. الاستعداد ليوم المعاد. كنت في عزاء، ولدينا عادة في الشام إذا توفي أحد يفتحون له عزاء، وأحيانا يهدون كتبا كصدقة جارية على روحه. فوزع لنا هذا الكتاب في مجلس العزاء. طالب العلم أكثر ما يدخل السعادة والفرح على قلبه وجود كتب ومكتبة عارمة، فأنا سعدت بهذا الكتاب وأخذته للبيت فرحا مترحما على الميت. قرأت هذا كتيب صغير وليس كبير، قرأته في ساعتين أو ثلاثة، لكن كنت أستغرب أنا أقرأ كيف للحافظ العظيم ابن حجر أن يملأ كتابه بأحاديث موضوعة. الأحاديث التي قرأتها فيه موضوعة مكذوبة ليست صحيحة، وأنا أستغرب كيف يفعل ذلك الحافظ ابن حجر. فقلت لعلها في بداية عمره قبل أن يصبح إماما عظيما. سأعيد قراءة ترتيب كتب الإمام لما كان شابا ماذا ألف، لما كان شيخا ماذا ألف، لما صار كهلا آخر عمره ماذا ألف. بحثت عن هذا في قائمة كتبه فلم أجده، ولدينا كتب في ترجمة ابن حجر، والجواهر والدرر في ترجمة شيخنا ابن حجر للسخاوي، فلم أجده منسوبا للحافظ ابن حجر. بحثت في كتب أخرى عنه لعله أجده منسوبا للحافظ ابن حجر، لم أجد أحدا نسبه إلى الحافظ ابن حجر. قلت طيب أبحث من صاحب هذا الكتاب. بحثت فوجدت مؤرخا دمشقيا قديما. أتيت بالمخطوطات وصورتها يا شيخ عرفان، وثبت هذا الأمر، وذهبت إلى الدار الناشرة أريتهم المخطوط والعنوان وأنه لا يصح نسبة هذا الكتاب إلى الحافظ ابن حجر وفي أحاديث موضوعة وكذا وكذا. وقلت لهم هذا بعنوان فلان للإمام فلان دمشقي. فقالوا ومن يعرفه؟ هذا لو عدلنا عنوان الكتاب والمؤلف إلى ذلك الرجل لا يشتري الكتاب أحد. السوق الآن لمن؟ لابن حجر، كتبه تشترى، ولم يشاءوا أن يعيدوا هذا الطباعة الكتاب على وجه الصواب. هل تحبون من أمثال هؤلاء أنهم هم من يحققون المخطوطات؟ لا. لذلك ينبغي علينا أن نبادر إلى هذا الأمر في رسائل الماجستير ونترك رسائل الدكتوراه للتأليف إن شاء الله تعالى. أريد أن أبدأ بكلام تعريفات عامة عن هذا الأمر. التحقيق في اللغة: حققت الأمر إذا أثبته. أنا تحققت من الأمر، تثبت أنه موجود. والمعنى الاصطلاحي تعريف كثيرة، أختار منها تعريف واحد وهو التحقيق ضبط النص وتوثيقه وتوضيح غوامضه. هذه الأركان النص الثلاثة. كان شيخنا العلامة الدكتور نور الدين عتر رحمه الله تعالى يقول لنا التحقيق هو إحياء كتاب قديم بحلة جديدة. نريد أن نحيي هذا الكتاب الذي وضع على الأرف منذ 700 عام 800. يوجد لدينا مخطوطات عمرها أكثر من 1000 عام، نسميها في عالم المخطوطات المخطوطات الألفية، وهي كثيرة للغاية بخطوط العلماء. فهذه المخطوطات كيف نخدمها؟ بهذه الأشياء الثلاثة. الأمر الأول ضبط النص.
هل هذا يصح نسبته إلى هذا العالم؟ هذا أولا. هل هذا كتابه كاملا؟ هل هو آخر ما ألفه في هذا الكتاب، أم أنه، لأن العلماء كانوا لما ينتهوا من كتاب يعملون نظرهم فيه مرة ثانية وثالثة ورابعة حتى يصبح الكتاب ناضجا. فهل هذه نسميها في علم المخطوطات الإبرازة الأخيرة للكتاب، الإخراج الأخير للكتاب؟ الحافظ ابن حجر كتابه فتح الباري مشهور، ابتدأ به يعني شرحا للصحيح سنة 817 وانتهى 842. كم عام استغرق؟ 25 عاما يشرح صحيح البخاري. الآن الكتاب موجود. حافظ ابن حجر هذا انتهى منه قبل وفاته ب10 سنوات. ماذا فعل طيلة هذه السنوات العشر؟ كان يعود إلى كتابه فيقرأ ويعدل ويصحح ويتمم ويحذف ويضيف إلى قبيل وفاته. قبل وفاته بأشهر وقفت على نسخ مخطوطة، أضاف الحافظ ابن حجر إضافات ويقول إضافتها في شهر كذا اليوم الفلاني قبل موته بشهرين. طيب الآن سوف نقارن بين هذه النسخة من فتح الباري الأخيرة وبين النسخة التي أخرجها قبل 10 سنوات. سنجد أن الحافظ ابن حجر أضاف بمقدار ربع الكتاب على الكتاب. فإذا الأمر الأول ضبط النص. هل هو لهذا العالم؟ نعم، تأكدنا. هل هو النسخة الأخيرة من عمله التي أخرجها للناس ومات وهو راض عنها، أم أنها نسخ مسودة؟ الآن في المستدرك للإمام الحاكم نقول عنه متساهل، مع أنه الإمام الحاكم إمام عظيم جدا في الحديث. طيب لماذا نصفه بالتساهل؟ في الحقيقة الإمام الحاكم مات وكتابه مسودة. المستدرك على الصحيحين كتاب مسودة، الرجل مات. لما بيض ربع الكتاب. لذلك يقول الإمام الذهبي والحافظ ابن حجر: وقفت على نسخة خطية عليها إلى هنا انتهى إملاء شيخنا الحاكم. أين؟ في النصف الثاني من المجلد الثاني، 6 مجلدات، بيض المجلد الأول ونصف الثاني فقط. النصف الثاني والثالث والرابع 3/4 الكتاب مسودة. إذن هو ليس متساهل كما نصفه، لكن نحن أخذنا المسودة، والمسودة فيها فيها أشياء كثيرة ليست محققة ومدققة. إذن الأمر الأول ضبط النص مقابلة النسخ الخطية، ضبط الأسماء والألفاظ المشكلة، والرسم العثماني المعاصر لكل زمن رسمه الموجود، ربما نفهم عليه ربما لا نفهم عليه. مثلا انظروا إلى هذا المثال، هكذا كانوا يرسمون المخطوطات في زمانهم. نحن نريد أن نرسمه في زماننا، لا يوجد نخط يصل الكلام بالكلام. هل نستطيع قراءة ما كتبه؟ لعله بلغتكم وليس بالعربية. سأقرأ لكم سطر حتى نكمل إن شاء الله. كتبي مملكة لولدي عبد الهادي مدة 4 سنين، وشهد بذلك كمال الدين ابن غلبون وعلاء الدين، وهكذا يكتب. وهذا القاضي ابن المبرد يكتب وصية أن كتبه سوف يعطيها لابنه بعد 4 سنوات لتكون ملكه بعد وفاته. لكن انظروا، نحن نحتاج إلى أن نكتب وكتبه يوسف ابن عبد الهادي في شهر رمضان المعظم، قدره سنة 84 و800، وقبلت لهم القبول الشرعي، وهكذا. الفكرة الآن نريد أن نكتب هذه المخطوطات بلغتنا المعاصرة. الضبط الإملائي وعلامات الترقيم. إذن الأمر الأول الذي يدور عليه التحقيق ضبط النص. الأمر الثاني توثيق النص، نتحقق من نسبة الكتاب إلى المؤلف، نتثبت من صحة النسخة. هناك نسخ نسميها منحولة، منسوبة إلى فلان وليست له،
نخرج النصوص كآيات وأحاديث وأشعار وأقوال العلماء ونتأكد منها جميعا. الأمر الثالث توضيح الغوامض في النص، الأشياء الغامضة ككلمات كقواعد. هذا الكتاب يقرأه الناس جميعا، فأنا بشرح لهم هذه المصطلحات النادرة وأترجم للعلماء من المغمورين فقط. قبل قليل أريتكم لمن ترجم؟ للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. عجيب. الأئمة الأربعة هل يترجم لهم؟ أبو حنيفة والشافعي ومالك وأحمد. أصحاب الحديث الستة هل يترجم لهم؟ أو لا يترجم لهم، يترجم فقط للمغمورين. أبو هريرة عائشة دول لا يترجم لهم. لكن قلت لي وقال مثلا السادة المالكية وقال ابن خربوذ، من هذا؟ وعند الشافعية الكيه راسي، وعند الحنفية وعندهم نترجم فقط للمغمورين ونعرف الأماكن ونوضح الكلمات الغريبة. إذن التحقيق يقوم على ثلاثة أشياء: على ضبط النص، على توثيق النص، وعلى شرح الغوامض. الآن هل نسمح لأي إنسان أن يدخل في علم التحقيق؟ لابد أن يمتلك مجموعة من الصفات حتى يدخل في هذا الأمر. لدينا مؤهلات علمية ومؤهلات سلوكية. المؤهلات العلمية أن يكون لديه ثقافة واسعة. المخطوط ليس لون واحد، قد يكون الكلام فيه في الحديث والفقه والتفسير والمنطق واللغة العربية، أن يكون ثقافته واسعة. أنا أنصح الطلاب هذه النصيحة: اعرف كل شيء عن شيء وبعض الشيء عن كل شيء. سأعيد شرحها. اقرأ كل شيء عن شيء، يعني أنت في الفقه اقرأ كل شيء يتعلق بالفقه، قواعد فقهية، أصول فقه، فقه حنفي، فقه شافعي، فقه مذهبي، فقه مقارن. اعرف كل شيء عن شيء، واعرف بعض الشيء عن كل شيء. يعني اعرف قليلا في اللغة العربية، اعرف قليلا في أصول الفقه، اعرف قليلا في الحديث، في المنطق، في التاريخ، في الجغرافيا. المخطوط ربما يكون فيها أشياء خارجة عن موضوع الكتاب، كيف تتعامل معه وأنت تريد أن تحققه؟ أنت لا تعرف الرياضيات، طلع المخطوط في الفرائض، كيف تحل المسائل؟ الفرائض والمواريث كلها مسائل في الرياضيات. كنت أدرس مادة الفرائض وأملأ الجدار أو اللوح بالمسائل والأرقام، لا سيما إذا كانت مناسخات. يدخل بعدي إلى الحصة، شكرا، أستاذ الرياضيات ليدرس الطلاب الحساب وهذه الأشياء، فينظر قال: من كان يدرسكم الحساب؟ قلنا له: هذا ليس الحساب، هذا من الدين، من الشرع. لذلك الذي يريد أن يحقق أن يكون لديه يعني اطلاع واسع على هذه الأشياء، حتى إذا ما ترجم لمثل شعبة عن عاصم يعرف من عاصم، وبني مخاض يعرفوا من هم. الآن لو طلبت من بعض الإخوة نذهب إلى مكتبة لننظر الكتب، سنجد كتب الفقه هنا والتفسير هنا والقصص والروايات هنا. دخلت إلى مكتبة قسم الروايات فوجدت رواية حفص عن عاصم لكن هذه ليست رواية في القرآن، ظنها قصص فوضعها مع القصص والروايات. لذلك الثقافة الواسعة للمحقق ضرورية. الأمر الثاني المعرفة التخصصية في تخصص المخطوط الذي تريد أن تحققه. ماذا هو اختصاصك الدقيق؟ كنا من قبل نرضى أن يقول الطبيب: أنا طبيب. الآن ما هو اختصاصك؟ طبيب أسنان؟ طبيب أذن؟ طبيب قلبية؟ لا، طبيب أذن. ما هو اختصاصك الدقيق في طب الأذن؟ يقول الأذن الوسطى فقط، جراح الأذن الوسطى. الآن في هذا العلم أيضا لا يجوز للإنسان أن يكون لديه اطلاعات عامة ثم يقول: أنا أريد أن أحقق مخطوط في المصطلح، في قواعد الحديث. ينبغي أن يكون هو متخصصا في هذا المخطوط. الأمر الثالث المعرفة الجيدة باللغة العربية، يعرف المراد من هذه الكلمات وهذه المصطلحات، لا سيما أساسيات النحو والصرف حتى يفهم المراد من هذا النص.
لدينا في علم الجرح والتعديل عالم قيل في حقه كلام في الجرح والتعديل لا نعرف هل المراد به التوثيق أم المراد به الجرح. طيب سأنظر إذا يوجد وورد على هذا الحاسب مولانا. موجود. نعم موجود. سأكتب لكم هذا المصطلح الذي وجد في ترجمته. هذا المصطلح ذكر في ترجمة عدد من أهل العلم. إذا كان الإنسان ليس ضليعا ولديه معرفة باللغة العربية يظنه تعديل، هو على يد عدل، أنه هو إنسان عدل في الجرح والتعديل وليس ضعيف، هو على يد عدل، هو على يد عدل. الآن الحافظ ابن حجر خطأ من قرأها على هذه الطريقة، هو على يد عدل، قال لا هكذا قراءتها، هو على يد عدل. ما الفرق بينهما؟ عندما أقول هو على يدي عدل يعني هو عندي عدل، تمام؟ هذا على يدي، فهو على يدي عدل، على يد غيري لا أعلم. الحافظ ابن حجر قال لا ليس هكذا قراءتها، هو على يد عدل. قال وعدل اسم صاحب الشريطة في اليمن عند أحد ملوك تبع، وكان ظالما للغاية، فإذا أراد الملك أن يقتل رجلا فقال اجعلوه على يد عدل. هذا عدل الجلاد الذي يقتل يضرب العنق. فهذه الكلمة بعضهم الذي لم يعرف قراءة باللغة العربية جعلها للتعديل، والمراد أنها في أدنى درجات الجرح والتعديل، يعني هذا الرجل لكثرة كذبه يستحق القتل. فضروري جدا أن يكون عنده اطلاع في اللغة العربية. إذا قرأناه على يدي عدل، على يدي عدل، على يدي عدل، فعلى يدي هنا هذه الياء ايش يعني تقول؟ إذا قرأنا على يدي عدل يعني عدل مضاف له، ويدي هذه الياء ايش؟ يدي عدل، ما في إشكال. يدي عدل، لأنه إذا هون نحذف وقت الياء مشان يكون إذا كان مضاف تحذف الياء للإضافة. طيب أن يكون إذن لديه معرفة باللغة العربية، أن يكون لديه خبرة في مجال المخطوطات ولو إجمالا، ليعرف الخطوط وأنواعها وبعض المصطلحات. صاحبنا الذي أريتكم الخطأ الذي هنا موجود في هذا النموذج، ما الذي جعله يخطئ هذا الخطأ؟ جعل كلمة المصنف ظنها آية قرآنية. أن عادة العلماء أن يحذفوا تتمة الكلام الواضح فلا يكملونه. مخطوطات المصنف يكتبون قال الألف لام ميم صاد كما هو مكتوب هكذا، لكن واضح أن المقصود هنا المصنف اختصارا. علماء الحديث ماذا يختصرون؟ حدثنا، ثنى. كيف يختصرون؟ أخبرنا، أنا. اختصارات عامة. قبل قليل الشيخ عرفان قرأ لنا إلى آخره، حتى لا أكتب إلى آخره ألف لام خاء إلخ، تمام؟ فمن يريد أن يحقق المخطوطات لابد أن يكون لديه إلمام ولو يعني عام إجمالي بالمخطوطات والرموز والأزمنة والمصطلحات، حتى يعلم هذا المخطوط في أي عام كتب، في أي زمن، هل هو متقدم هل هو متأخر وما شابه ذلك، وأن يكون لديه معرفة بقواعد تحقيق المخطوطات، وأن يتمرس بأسلوب المؤلف وخصائصه. أنت تريد أن تحقق كتاب للعز بن عبد السلام، لدينا 20 كتاب للعز بن عبد السلام مطبوعة، اقرأ بعضها حتى تتعود على أسلوبه. لكل واحد منا أسلوبه. يعني أنتم الآن لو تسمعون الشيخ دون أن تروا الصورة، تسمعوا كلامي وكلام الدكتور مهربان والدكتور عرفان، الآن من خلال الأسلوب تقول لي هذا أسلوب الدكتور عرفان، هذا أسلوب الدكتور عمير، هذا أسلوب فلان. فالمخطوطات أيضا تأخذ هذا الأمر. فأنا أريد أن أحقق مخطوطا، ماذا أفعل؟ أولا أنظر ما يوجد من كتب لهذا المؤلف وأقرأ منها حتى أتعود على أسلوبه وطريقة تعبيره قبل أن أدخل في هذا العلم، في علم تحقيق هذا العبارة. لكل عالم ألفاظ مكررة وعبارات ومصطلحات خاصة به،
فتساعدنا على فهم المراد وقراءة المخطوط بشكل صحيح. ينبغي أن يكون للمحقق خبرة واسعة بمصادر التراث، أين يجد المعلومات التي ينقلها المؤلف، ما هي مصادر المؤلف، ربما دون أن يذكر المؤلف ذلك. حققت كتاب رياض الصالحين، ورياض الصالحين للإمام النووي معظم أحاديث من الكتب الستة، إذا سأجد حديثه إما في البخاري أو مسلم أو كذا. سبحان الله، أنا قرأت البخاري كثيرا، لكن هذه ليست ألفاظ البخاري. وهذا الكتاب قلت إذن لابد أن الحافظ الإمام النووي ينقل من كتاب، وهذا الكتاب ينقل عن البخاري. بعد البحث وجدت هذا الأمر. الإمام النووي في رياض الصالحين، وذكرت هذا في المقدمة، اعتمد بشكل كبير على جامع الأصول للإمام ابن الأثير. الآن حافظ ابن الأثير اعتمد بشكل كبير على الحافظ رزين السرقسطي الأندلسي. حافظ رزين اعتمد على الحميدي أخذ عن البخاري ومسلم. هذه الأربع مناهج تداخلت فتغيرت بعض الألفاظ. الآن ما قرأناه من الأربعين النووية، ألفاظ الأربعين النووية هي غير ألفاظ البخاري ومسلم. هل تحقيق المخطوط أن نعود إلى البخاري ومسلم نكتب ذلك؟ لا، لكن أن تعرف ما هو مصادر المؤلف التي استقى من هذه العلوم. قد يصرح وقد لا يصرح، وهذا يعني يبقى جهد للمحقق ليعرف هذه الأشياء. ينبغي أن يكون يعرف كيفية البحث في المعاجم، اللغة العربية، في كتب المؤلف نفسه، لأن المؤلفين عادة يحيلون على كتبهم. لما قرأنا الأربعين النووية، الإمام النووي أعاد هذه العبارة 4 مرات، وقد توسعت في شرح ذلك في كتاب شرح صحيح مسلم. ومن أراد التوسع فليعد إلى شرح صحيح مسلم. عادة المؤلفين ذلك، فينبغي أن يكون ملما عارفا بباقي كتب هذا المؤلف التي تحقق كتابه. المصادر التي ينقل عنها المؤلف لأنه يحتاجها في توثيق النقول، وأيضا الشروح للكتاب إن كان لهذا الكتاب الذي تحققه شروحا موجودة مطبوعة أو ما شابه ذلك، والكتب التي ينقل المؤلفون عن الكتاب. دائما أي مخطوط مثلا في القرن السابع الهجري، هذا الكتاب عمن أخذه؟ عن علماء قبله في القرن الخامس والرابع الهجري. ومن أخذ عنه؟ أهل القرن التاسع والثامن الهجري. معرفتك لهذه الأشياء تساعدك على تحقيق المخطوط بشكل أكبر. هذه المؤهلات السابقة للمؤهلات علمية للمحقق. الآن أريد أن أتكلم عن المؤهلات السلوكية، وهي الأهم. الأمر الأول الأمانة العلمية. ليت من يعمل في التحقيق يتصف ويلبس هذا الثوب. كتاب ليس كتابنا، هو كتاب هذا المؤلف. لا يجوز شرعا في دين الله أن نغير شيئا منه. إذا كان هناك خطأ اكتب في الهامش هذا خطأ وصوابه كذا وكذا، لأن ما تعتبره أنت خطأ قد لا أعتبره أنا خطأ، وما يعتبره الدكتور خطأ قد لا يعتبره الأخ الكريم خطأ. مثال على ذلك، مما أكرمنا الله سبحانه وتعالى أهل السنة والجماعة الاعتدال والإنصاف والصدق. فلما حقق بعض العلماء كتاب الأذكار للإمام النووي، الأذكار الإمام النووي مشهور، ماذا نقول عند استيقاظنا في الصباح، وعندما نأكل، وعندما ننام، وعندما نخرج، وعندما ندخل إلى المسجد ونخرج من المسجد، وذكر، وهكذا في السفر ماذا يدعو؟ هو أذكار وأدعية. وعندما نزور المدينة المنورة وقبر النبي صلى الله عليه وسلم فذكر هذه الأشياء. المحقق حذف هذه الأشياء من كتاب الأذكار. لا يجوز الشرك، أنت تشرك بالله بهذا الأمر، لا تشد الرحال، فحذف. هذه جناية على العلم. ما تراه أنت خطأ ثم أراه أنا خطأ ثم يراه الشيخ خطأ ونحذف من الكتب، لا يبقى شيء من كتب العلماء السابقين. نعود إلى البخاري. أنا لم يعجبني حديث، والدكتور فاروق مشكورا حضر، لا يعجبه 10 أحاديث،
والشيخ ما يعد 20. الآن نطبع الكتاب البخاري بصحيفة واحدة. هل هذا من الإنصاف؟ هذه جناية على العلم. أهم صفة في المحقق الأمانة العلمية. نترك النص كما يريده مؤلفه حتى لو خطأ، لنقول للناس المؤلف بشر وأخطأ، المؤلف هكذا رأيه، هكذا مذهبه، هكذا اعتقاده، ولا نغير له في ذلك. إن شئت أن تعلق على هذا الأمر علق في الهامش. الهامش هو الميدان، الحاشية يعني الميدان الفسيح للمحقق، لكن لا نقترب من عبارات العلماء ونغيرها. هذه الكلمة صعبة، سأغيرها إلى كلمة أسهل. هذا ليس من الأمانة العلمية. أخطأ المؤلف في ذكر هذا الكتاب، هو ليس في البخاري، هو متفق عليه، فشال رفع أخرجه البخاري ووضع متفق عليه. هذه كلها جناية على العلم. الصفة المهمة هنا الأمانة العلمية، أمانة المحقق في أداء المخطوط كما تركه المؤلف، ولا يجوز له التصرف فيه مهما كانت مسوغات ذلك. مهما كانت. كما لا يجوز التغيير والتبديل والاختصار والحذف والتقديم والتأخير. الكتاب هو عبارة عن وثيقة يمثل المؤلف وعقيدته ومذهبه وشخصيته، فلا يجوز التصرف في شيء من ذلك. قال والله لأن الشيخ رحمه الله تعالى مات، وحتى لا ينسب هذا الخطأ له أريد أن أعدل في كتابه وأضيف كلمة. طيب هذا الرأي الذي أنت تراه ربما لا يكون هو الصواب، الذي صححته ليس هو الصواب، هو الغلط. وقد ذكرت لكم مثالا في الأعلى في أثناء شرحي لنزهة النظر، كيف أن بعضهم أضاف كلمة لا، فقط كلمة لا، فقلب المعنى رأسا على عقب. هو يصر أن كلامه صواب، جلس معي لنصف ساعة وشرحت له الأمر وأعدته وبينت المرة الثانية والثالثة حتى بدأ قليلا يستوعب هذا الأمر. سبحان الله. لماذا لا نتدخل كمحقق في الكتاب؟ الهامش الحاشية هو ميدانك الفسيح، علق بصفحات إن شئت، لكن اترك ما ذكره المؤلف في المتن. فهذا من الأمانة العلمية. الأمانة العلمية يقتضي منا عدم التصرف والتدخل في أفكار المؤلف حتى لو خالفت أفكارنا، وحتى لو خالفت ما يراه الإمام أبو حنيفة، والكتاب في مذهب الإمام أبو حنيفة، لا يفتي الإمام أبو حنيفة بذلك، وما أدراك، لعل الفتوى على هذا القول وليس على قول الإمام، فلماذا تغيره؟ الأمر الثاني عدم التصرف في أسلوب المؤلف وصياغته حتى لو رآه المحقق ضعيفا أو غير مناسب. كما ذكرت لكم هو عبارة عن وثيقة لهذا المخطوط تعبر عن زمن وعن فكر المؤلف. بعضهم يقول هذا عسير الفهم في زماننا، أريد أن أكتبه بشرح مبسط، اكتبه في الهامش واترك عبارة المؤلف، لأن هكذا كانوا يقولون في زمانهم. كان من زمانهم في زمانهم يتعمدون تصعيب العبارة أحيانا، فبعضهم يكتب للعلماء فقط. إذن عبارته كيف تكون؟ رصينة وعالية. النووي يكتب للأسرة المسلمة، يقرأ الكبار والصغار. إلى الآن النووي توفي من 800 عام، نقرأ عبارته كأنها عبارتنا، كأنه يعيش معنا، ليس هناك شيء صعب. هناك من جاء بعده الجلال الدواني أو غيره من الأئمة، عباراتهم تحتاج إلى حل، يعني معقدة، هو يقول أنا أكتب للعلماء وليس لكم. نترك إذن عبارات العلماء كما هي. في أحد المناظرات حدثت بين الإمام الغزالي وبعض الفلاسفة، قال فحشد الناس لها حشدا، جمعنا هيك جمع عدد كبير وجلسوا. في اليوم الأول خرج العوام، يعني بدأ الأئمة في الاختصاص فخرج العوام ما عاد فهموا شيء. اليوم الثاني خرج العلماء، ارتقوا بالخطاب فخرج العلماء. اليوم الثالث خرج الخصم، قال أنا لم أعد أفهم شيء على الإمام، وهو ماذا يفعل؟ يحلق رويدا رويدا حتى وصل إلى أعلى المستويات، وإذا بالخصم لا يفهم هذه المستويات فخرج من المناظرة. إذن نترك من الأمانة العلمية، نترك ما كتبه المؤلف حتى لو كنت تراه صعبا أو معقدا أو ما شابه ذلك، إنما نبين هذا في الهامش.
أيضا الصفة الأولى الأمانة العلمية، الصفة الثانية الصبر والأنات وعدم التعجل. الطعام إذا وضعته على نار قوية يحترق ولا ينضج. بعض الأطعمة تحتاج إلى نار هادئة حتى نحن نعبر عنه يستوي، حتى ينضج. تمام؟ بعض المخطوطات والكتب قد لا تنتهي معك بأشهر. بعض الفقرات لن تستطيع حلها، تحتاج إلى تأمل وتفكر وقراءة. أهم صفات الباحث مع الأمانة العلمية الصبر. بعضهم يريد أن يكسب السوق، يوجد معرض كتاب بعد مدة، لابد أن أنهي كتاب حتى يدخل في المعرض، هذا هدفه تجاري. بعضهم يحقق كتاب، فسمع أن الشيخ يحقق هذا الكتاب، أريد أن أسبقه حتى تخرج طبعتي قبل طبعته، هذا لا يعمل لوجه الله، وستكون في عمله أخطاء كثيرة جدا. من صفات المحقق الصبر، حتى لو استغرق تحقيقه للكتاب أكثر من سنة وسنتين يخرج بلا أخطاء أفضل من أن يخرج وهو مليء بالأخطاء، لا سيما بالآيات القرآنية. كتاب من 5 مجلدات لعله إحياء علوم الدين، لا أذكر الآن بدقة، استعجل صاحبه قليلا. يا شيخ تروى، أريد أن ألحق المعرض. يا شيخ تروى، أنهيت الكتاب. يا شيخ تروى، قرأته. سبحان الله، طبع الكتاب. الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله أراد أن يحقق كتاب ظفر الأماني، شرح مختصر السيد الشريف الجرجاني، وبعض طلبته ممن تعرفون ولا أسمي رأى الشيخ يعمل على، فأحب أن يسابق الشيخ في العمل وأصدر كتابه. لن نقف عند ذلك. الفائدة من هذا الأمر، الشيخ لما استخرج أخطاءه في العمل، سأفرض جدلا أن الكتاب مطبوع في 300 صحيفة، الشيخ أخرج له 450 خطأ. 450 خطأ من كتاب 300 صحيفة. السبب عدم الصبر والاستعجال. من صفات المحقق الهدوء، التروي. هذه الأشياء أحيانا والله تصعب كثيرا علينا. كنت أعمل مع بعض الإخوة في تحقيق مخطوط للبخاري مكتوب في الأندلس، وهي من نسخة رواية أبي ذر. عملنا في الشام عدة روايات، رواية أبي الوقت وهي المشهورة بيننا، واعتمدنا النسخة اليونينية، ونسخة أبي ذر كريمة المروزية إحدى العالمات الفاضلات التي أخذت نسختها كريمة من شيخها أبي هيثم الكشميهني. أبو هيثم الكشميهني كتب نسخته من خط البخاري، إذا النسخة في غاية الوثاقة مخطوطة. فنعمل نجد بعض الرموز في الكتاب، حرف الطاء، سبحان الله ما فهمنا ما يعني طاء، طاء الموطأ ليس في الموطأ. بحثنا مطولا، قلنا نكمل ونهدئ، يعني لا نطبع الكتاب لنفهم ما المراد. المخطوط مغربي أندلسي، توجهنا إلى كتب الأندلسيين، نقرأ في التراجم في العلماء. وجدنا رجلا في العام 500 للهجرة تقريبا، 400-500 للهجرة، كان يقرأ صحيح البخاري من مدينة ينسب إليها الطلمنكي. قلنا لعله لم نجزم الآن. ثم بعد فترة وجدنا له حواش على صحيح البخاري، قلنا نقارن، قارنا بين الحاشية الأولى وطاء نفسها، الثانية، الثالثة. هذا الاكتشاف بعد 3 سنوات من انتهائنا من التحقيق. لم نطبع الكتاب بعد 3 سنوات حتى استطعنا أن نكشف أسرار الكتاب ونهيئه للطباعة. لذلك من صفات الباحث الصبر والأنات وعدم العجلة. كم من أناس لا يعرفوا أن هذه العبارة مغلقة أو محرفة، وقد يمضي في فهمها أياما وأشهرا حتى يجدوا لها أو يسأل العلماء ليجد إلى جواب محكم لهذا الأمر. الأمر الثالث من صفات المحقق الأمانة العلمية، الصبر والأنات، إتقان العمل. إذا عمل، إن الله يحب من أحدكم إذا عمل عملا أن يتقنه.
بعض طلاب العلم، بعض المحققين يعطي طلابه المخطوطات ليحقق ويعمل، وهو ينظر نظرة أخيرة في الكتاب ويضع اسمه على الكتاب ويطبعه. ولا أريد أيضا أن أسمي أسماء، يعني هل يستطيع رجل الآن مهما كان عمره 60 أو 70 أن يحقق 300 مجلد 400؟ المجلد قد يستغرق معنا سنة وسنتين وثلاثة. كيف حقق هذه المجموعة الكبيرة؟ إتقان العمل ينبغي أن يكون من صفات الباحث المتقن، أن يكون متقنا للتحقيق ومتقنا لأصول هذا العلم. أريد أن أذكر فقرتين أو فائدتين وننهي حتى لا أطيل عليكم. المخطوطات كما ذكرت لكم كثيرة للغاية، لدينا ما يقرب من 4 ملايين مخطوط ما زال مخطوطا، هي كنوز علمائنا وبعضها بخطوطهم، نريد أن نعمل على تحقيقها. لكن ماذا نقدم منها؟ الأمر الأول، نهتم بكتب المصنفين المتقدمين، هؤلاء الذين دونوا الكلام الشفهي ووضعوه في كتبهم. كلما وجدنا كتابا مخطوطا على هذه الشاكلة نقدمه على غيره من الأعمال العلمية. لا نهتم بكتب المتأخرين الذين ماتوا من 100 سنة و200 و300 و500 وحتى 700. نبدأ بمثل هؤلاء. فإذا وقفنا على مخطوطات في القرن الثاني الهجري وهي موجودة، والثالث الهجري والرابع الهجري، يعني الآن الرسالة للإمام الشافعي موجودة بخط تلميذه، صحيفة همام موجودة التي كتبها من أبي هريرة قلت لكم موجودة، ومثل هذه الكتب الأوائل. الآن الإمام البخاري رحمه الله تعالى الذي نسمع به، له صحيح البخاري وكتب كثيرة، يوجد له أكثر من 20 أو 30 كتاب ما مطبوع. بحث العلماء عن كتاب اسمه بر الوالدين للإمام البخاري، بحثوا عنه مطولا في الكتب المخطوطة في مكتبات العلماء في المكتبات العامة، حتى وجدوه في مكتبة ملك المغرب محمد الخامس أو الحسن الخامس والد الملك الموجود، وجدوه في مكتبته بخط الحافظ القسطلاني صاحب إرشاد الساري، مكتوب من أكثر 500-600 عام. أول شيء نهتم بمثل هذه المؤلفات التي كتبت في الزمن الأول، هي عبارة عن كتب جمعت الأقوال الشفهية ووثقتها. الكتب الثانية أو المجموعة الثانية كتب المصنفين المحققين. الآن في زمن ابن حجر والنووي وابن الكمال وابن قطلوبغة يوجد علماء كثيرون جدا، هذا كان عصر ذهبي للتأليف، ربما نجد 1000 عالم ألف. هل نحقق هؤلاء جميعا أم نقدم كتب هؤلاء الأئمة المحققين؟ ابن الكمال ابن الهمام، ابن قطلوبغة في الحديث، كتب النووي. الآن يوجد أخ فاضل في البحرين اسمه الشيخ عبد الله الحسيني، وجد نسميه في عالم المخطوطات دشت، وهو عبارة عن كرتونة هكذا كلها مخطوطات للنووي بخطه في أحد مكتبات تركيا، ما طبع للنووي قسم، وهذه كلها بخط الإمام النووي من كتبه، لعلها كانت في دار الحديث الأشرفية فسرقت أو أخذت. هم في تركيا لم يعرفوا ما هذه الكتب، وضعوها، من المؤلف ما معروف، تركوها منذ سنوات وهي محفوظة، الآن صار دورها. أمثال هؤلاء المصنفين المحققين إذا وجدنا مخطوطات نقدم مخطوطاتهم، نقدم مخطوطات ابن حجر على غيره، كتب النووي على غيره من هؤلاء العلماء. إذن نقدم الكتب الأولى المصنفين الأوائل، أو إذا كانوا حتى المتأخرين لكن نختار المحققين منهم، أو القسم الثالث وهم كتب المصنفين المتأخرين إذا عرف أصحابها بالتميز في اختصاصهم. بعض العلماء المتأخرين كالإمام السيوطي وغيره، نعم هو متأخر لكن قد يكون عنده أشياء وينقل عن كتب، هذه الكتب ليست موجودة الآن في زماننا، فنستفيد منه هذا الأمر. يوجد شرح لمسند الإمام أحمد، مسند الإمام أحمد 52 مجلد، يوجد شرح له 700 مجلد لابن عروة الحنبلي بخطه،
لكن هذه 700 وجد منها 200 مجلد فقط. إذا لم نجد شرح كامل. جيد، هذول 200 ماذا نفعل بهم يا شيخ؟ ستجد أنه ينقل عن كتب كثيرة هي في حكم المفقود الآن في زماننا، ما موجودة. فنستفيد من كتب المتأخرين في هذه النقول عن كتب غرقت في نهر دجلة أو احترقت في قرطبة أو ما شابه ذلك. لما دخل التتار الهمج على الدولة العباسية، عاصمة الدولة بغداد العلم والحضارة، بغداد المكتبات، يمر في وسط بغداد نهر دجلة. نهر دجلة عرضه فقط 100 أو 200 متر عرضه. ألقوا فيه المخطوطات والكتب لأنهم همج لا يعرفون ما هذه، لا تصلح تبن لحيواناتهم ولا تبن لعقولهم، فهم حيوانات أكثر من حيواناتهم. فألقوها في نهر دجلة. بقي نهر دجلة يمشي الماء أسبوعا لونه أسود. هذا النهر العريض لهذه الدرجة أسبوع كامل ويمشي والماء أسود لكثرة ما ألقوا من مخطوطات. طيب هذه العلوم أين هي؟ اندثرت، ليست موجودة. كتب المتأخرين تساعدنا في الوصول إلى مثل هذه الكتب. فمثلا هذا ابن عروة من أين أتى بالكلام حتى ملأ 700 مجلد؟ مثلا يجد الشيخ مهربان يشرح حديثا في كتاب، وعندما يصل هو في شرحه لمسند إمام أحمد إلى هذا الحديث يأتي برسالة الشيخ مهربان ويضعها كاملة هنا. إذا استفدنا منه، حفظ لنا كتب كثيرة ورسائل على هذه الشاكلة. هناك علماء كثر كانوا يشرحون حديثا واحد في مصنف كامل، في كتاب كامل. لدينا حديث الناس كإبل 100 لا تكاد تجد فيها راحلة. قد تجد في جوالك اسم الآن 200 رجل، لكن عند وقوعك في ضيق شديد وحرج أنت تعرف الأول لن يلبيك، والثاني سيعتذر، والثالث سيغلق الجوال في وجهك، والرابع والخامس. أنت لا تتصل بهم جميعا. بمن تتصل؟ من 200 ربما بواحد فقط. هذا يلبيني. يفضل نشر المخطوطات أو العمل على خدمة المخطوطات التي لم تنشر من قبل. بعض الكتب لها طبعة ثانية وثالثة وخامسة وعاشرة، وبعض المخطوطات لم تطبع إلى الآن. من الإنصاف أن نسعى إلى مثل هذه الكتب التي لم تطبع من قبل. لدينا أيضا قاعدة: تقديم الأصول على الفروع وتقديم الأصول على المختصرات. يعني إذا وجدت كتاب أصل ومختصر منه، أيهما أقدم فيه التحقيق؟ الأصل، ونترك الفروع والمختصرات مقابل الأصول. أريد أن أختم جمع النسخ من المكتبات ودراسة النسخ وترتيبها، يعني الكلام طويل في ذلك. أريد أن أختصر الآن ما هي يعني كخطوات للتحقيق. وجدت مخطوطا بحثت عنه في عالم المخطوطات فوجدته. ماذا أفعل الآن في هذا المخطوط؟ الأمر الأول أنسخه على الطريقة الإملائية المعاصرة، سواء على الحاسب أو على الأوراق. لكن إذا نسخته على الأوراق فاكتب ثلث الورقة فقط واترك الثلثين فارغا، لأنك عندما تحتاج إلى المقابلة مع نسخ خطية أخرى تثبت هنا في هذا الفراغ الخلاف بين النسخ. إذا أردت أن تترجم تذكر، إذا أردت أن توثق نص تذكر. الأمر الأول نسخ المخطوط. الأمر الثاني إعادة التأكد من أنك نسخته بشكل صحيح. أعطيت لدي طالبان، وليس طالبان أفغانستان وإنما تثنية طالب أعطيتهم مخطوطا صغيرا كرسالة تخرج من بعض المعاهد الشرعية. أحدهما يكتب على الحاسب والثاني يقرأ في المخطوط. أنهوا كتابة المخطوط وكان عدد الصفحات 25 ورقة فقط، ليس كبيرا. الأسبوع الذي يليه أنهينا العمل، قلت لهم دققوا مرة ثانية. قالوا دققنا وهو يكتب وأنا أقرأ في المخطوط وعيني لم أكن نعس وأشرب القهوة. قلت له دقق في المخطوط.
يا دكتور نحن متأكدون 100% أن كتبنا صح. قلت له كم عدد الأوراق؟ قال 25 ورقة. قلت لهم إذا كان لديكم 25 خطأ أنا مسامحكم، إن كان أكثر سوف أحاسبكم. 25 كثير، ربما لا نجد. قلت 25 مسامحكم. في الأسبوع الذي يليه نكسا رأسيهما. قلت لهما كم خطأ؟ لم أسألهما مباشرة، عندما نكسوا رؤوسهم عرفت الأمر. كم خطأ؟ قال لي 42 خطأ. العين الباصرة ضعيفة جدا، كليلة. لو تكتب بنفسك ثم تقابل لتجد أخطاء كثيرة. فأولا ننسخ المخطوط بالطريقة الإملائية المعاصرة، نقابل المخطوط، نتأكد 100%، والأفضل أن يقابل معك رجل آخر. عينان أو اثنان عقلان على عمل أفضل من عقل واحد. الأمر الثالث، نعزو الآيات في المتن إلى صورها، ونخرج الأحاديث ونترجم للرواة المغمورين، ثم نوثق النقول التي ينقلها المؤلف. هو نقل من حاشية ابن عابدين، حاشية فتاوى الشامي، نحقق في الهامش هل هذا النقل صحيح؟ لا يكفي أن أذكر جزء صفحة، ابن عابدين ربما لا يقول ذلك. نريد أن نوثق هل فعلا هذا النقل موجود عند فلان وفلان، نوثق في الهامش هذا الكلام. وأبيات الشعر وهذه الأشياء كلها نوثقها. الآن نعود لقراءة النص، شرح الغوامض. عبارة غامضة، هذا الكتاب ليس للعلماء، لطلاب العلم، للعامة. نشرح ما نستشعر أنه صعب. أنهيت بعض رياض الصالحين، هو كتاب الأسرة، لما انتهيت أعطيته لزوجتي لبعض الناس، اقرأوا وإذا مر عليكم كلمة لم تفهموها ضعوا لي خطا تحتها. لما وردني الكتاب 1500 موضع، أنا أظن أنه كلها واضحة، لكن واضحة لمن؟ لكم، أنتم علماء. لكن الكتاب رياض الصالحين للعامة، للأسرة المسلمة، لكل مسجد، لكل بيت. فهذه الأشياء كلها عدت فشرحتها مرة ثانية في الهامش. أيضا بعد ذلك نريد أن نضبط الكلمات التي فيها إشكال، مبني لما لم يسمى فاعله، المبني للمجهول، هذه حال أم تمييز أم صفة. نضبط هذه الأشياء إن كانت بحاجة إلى ضبط. ثم بعد هذا جميعا نعيد قراءة المخطوط أو الكتاب مرة أخرى. وأنا أقترح دائما أن يقرأ غير المحقق. عنا مثل بالشام بنقول ما حد بيقول عن زيت وعكر، يعني لا أحد يقول عن مادته إن فيها أخطاء، عن طبخة أن فيها أخطاء، عن الكتاب أن فيها أخطاء، أبدا. لذلك لا يقرأ هو. الآن من يقرأ له أصدقاؤه من أهل العلم والاختصاص، وبعد أن يقرأوا سيجد أخطاء كثيرة يصحح. بعد ذلك يعطي لمختص باللغة العربية، على أن لغتي عربية وأدرس اللغة العربية ولدي، لكن هناك أناس اختصاصهم النحو والصرف. أعطي كتبي لا أطبع كتابا قبل أن أعطيها لأخ مختص بالنحو والصرف. اقرأ لي. قال أنت هنا كتبت لوحدها، هذه اللام إذا دخلت على كلمة وحدها خطأ في اللغة العربية، نقول وحدها من دون لام. قرأت الأمر بدون نظارة، قال دخول الباء على كلمة دون خطأ شائع، دون نظارة. فأنا لا أعرف هذه الأشياء، فجعلت هذه الأشياء للمختص بمثل هذه الأشياء، يقرأها في النهاية ثم أرسلها إلى المطبعة. أطلب منهم أن يطبعوا نسخة واحدة أولا، ثم أعيد القراءة مرة ثانية. في بعض الكتب كنا نقرأها 7 مرات 8 مرات قبل الطباعة، وبعض الطباعة نكتشف أخطاء. سبحان الله، عين الباصرة هكذا. الإمام الشافعي يقول المزني قرأت الرسالة على الإمام الشافعي 60 مرة، كلما قرأته يقول لو عدلنا هذه العبارة، لو قدمنا هذه، لو أخرنا هذه، لو كان هذا مكان هذا. لذلك هكذا العلم يبنى على الهدوء والسكينة والصبر وعلى كثرة المتابعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير ومكرمة. كنت أطلعكم على بعض الأخطاء في المخطوطات، كهذا مثلا، هو اختصر كلمة المصنف كما نختصر حدثنا إلى ثنا.
المحدثون والفقهاء يختصرون. المحشي يكتبون حاء وألف فقط، يعني في الحاشية حاء وألف. حاشية ابن عابدين وقال في حاء وألف حاشية ابن عابدين. فهذا لما اختصر كلمة المصنف إلى هذه الحروف ظنها آية قرآنية، فوضعها ووضع لها أقواس على هذه الشاكلة. هنا في المخطوطات كانوا يكتبون كلمة الشيطان مقلوبة لإرغامه، لتحقيره. هتلاقي المخطوطات كلمة الشيطان مكتوبة بالعكس إهانة له. هذا قرأته لكم لمن جاء مؤخرا، وقال محمد بن إسحاق وهو مدلس. هذا مصطلح في علم المصطلح الحديث، كاتب في الهامش المدلس المنافق. ديوان الهذليين، ويقصد هنا الهذليين بني هذيل، أشهر العرب في اللغة العربية. ويقول الأصمعي: صححت أشعار بني هذيل على فتى من قريش يقال له محمد بن إدريس الشافعي، الإمام الشافعي كان يحفظ أشعار بني هذيل الأصمعي صححت أشعارهم. لو أن الهذليين بني هذيل علموا أن في زماننا سنطبع الكتاب على هذه الطريقة لأحرقوا مراكب الشعر وما نظموا قصيدة. الأتقان في علوم القرآن، ما رأيكم؟ مطبوع وهو في جامعة الكويت. قل لك كمان منين صورته لما نسكت. أنا فكرت سيدي ربما تكون هذه الكتب في هذه الأعاجم. والله يا سيدي في مكتبة الكويت، في مكتبة الكويت. يعني أنا بعض الأشياء أعرف الأخطاء والمخطئ ولا أذكر الأسماء. الله. وهنا المصحف الإمام، فالخلاف هو خلاف القراءات والرواية، والفرق بين الثلاثة أن كل ما ينسب للإمام فهو قراءة. للإمام مثلا حفص، للإمام شعبة، للإمام أبي جعفر، هو ظن أن المصحف الإمام الذي كتبه سيدنا عثمان. ذلك غلط طبعا. كيفية الوقف في القرآن. الوقف، هل نضع إشارة مرور حمراء؟ إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله. من الذي أكل المتاع؟ يوسف. إنا تركنا يوسف عند متاعنا فأكله. أكل المتاع فأكله الذئب. هذا الوقوف عجيب. هذا يقول يعني يشرح لنا هذه الوقف. الروايات، القصص والحكاية، رواية شعبة عن عاصم، مع أنها قراءة قرآنية. في الشاملة الأخطاء كثيرة للغاية. ستجد أنت تقرأ في كتاب من كتب الشاملة يوجد سيارة مرسيدس رقم اللوحة كذا، الرجاء إخراجها من جوار المسجد. هذه كتب الأخطاء القاتلة في الشاملة. كيف دخل هذا كأنه شرح النووي. حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا مخطوط ليس فيه نقط كما رأيتم. كتبي مملكة لولدي عبد الهادي. هذا رأينا أيضا. هذا ما هذا؟ فإذا بلغ قبل الوقوف في عرفة لا يجزيه عن حجة الإسلام، يعني حجة الفرض. حجة الفرض هو ظن حجة الإسلام حجة الإسلام، فترجم للغزالي. حسبنا الله ونعم الوكيل. يوجد أخطاء أخرى مثلا. هذه نماذج لحواش على المخطوطات. هكذا كانت كتبهم، ليست الكتب المطبوعة التي نقرأها السهلة. هكذا كانوا يقرؤون، وهم أعلم منا، وهم يعرفون استخراج الأحاديث والأحكام أكثر منا. تسأل المفتي يفتح مباشرة ويعطيك الجواب. نحن على جوجل والذكاء الاصطناعي والشاملة ولا نجد معلومات نبحث عنها. هذا حاشية على تفسير البيضاوي. وهذا أيضا 4 أو 5 حواشي على التفسير. الأصل كلهم يقرأون لأن كل كتبهم مخطوطات، لكن هذه مخطوطات فيها اعتناء يعني زائد. بسم الله الرحمن الرحيم. هل نحتاج إلى أن نخرج الآية القرآنية
نقول هي من سورة الفاتحة؟ شو هذا الكلام؟ هذا الكلام غير لائق بأهل العلم. المعروف لا يعرف. شعبة عن عاصم، ما عرف من هو عاصم. كان سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم حنفيا، أي نسبة إلى الإمام أبو حنيفة. عجيب. وهذا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد، يترجم لسيدنا محمد في الهامش هذا إلى آخره، لم يعرف معناها فكتب هكذا في المخطوط. هذا بني مخاض مرت معنا. ابن مخاض هو في الدية ابن الجمل، فهو ظنه عالم. ابن مخاض ابن حجر ابن حزم، فقال في الهامش لم أهتدي إليه، ما أعرف ترجمته. ولما ذكر بني مخاض، لأنه في عنا ابن مخاض وبنت مخاض، قال لم نجد شيئا عن هذه القبيلة، قبيلة بني مخاض. حسبنا الله ونعم الوكيل. يوجد أمثلة لمحقق واحد اسمه على هذا، لكن لا أريد أن أكشف اسمه الآن. تهذيب التهذيب لابن حجر. أين الإخوة في العليمية؟ اليوم مر معنا سلسلة الكتب تهذيب التهذيب لابن حجر، من أهم الكتب. انظر ماذا كتب في الهامش هذا المحقق: يا ليته ما ألفه فليس فيه أي فائدة تذكر. تخدم كتب العلماء ثم تشتمهم وتتكلم عليهم هذا الكلام، والله عجيب سبحان الله. قال: وكذا كتاب التقريب. ومن العجيب أنه طبع مؤخرا طبعة فاخرة، ويا ليتهم صرفوا العناية لكتب أخرى. يعني هذا من الجناية، هذا التعليق يعني جناية على كتب أهل العلم. جامع المسانيد والسنن لابن كثير أراد أن يجمع السنة كلها في كتاب واحد، لكن لما وصل إلى الثلث مات الإمام ابن كثير. هذا الثلث مطبوع الآن في 40 مجلدا. يكتب في الهامش: طبع ناقصا وليس فيه كبير فائدة. حسبنا الله ونعم الوكيل. وهنا أيضا لا أدري لماذا يصر الحافظ السخاوي على السجع وإن كان متكلفا وبعضه قبيح. كتابه لماذا تحققه إن لم يعجبك؟ هذا كتهذيب التهذيب، بل أفضل كتاب ابن كثير الإطلاق البداية والنهاية فهو نفيس. وأما تفسيره تفسير ابن كثير فغالبه من مسند أحمد وتفسير من أبي حاتم وابن مردوية، ولم يأتي فيه بجديد يذكر. هل هكذا تفسير ابن كثير؟ لا والله، لا والله ليس هكذا. وتعليقات أخرى قبيحة للأسف. بعض المحققين هو ليس محقق، هو يعني ينبغي أن يؤخذ على يده ويحجر. فمثل هؤلاء سفهاء ينبغي ألا يمكنوا من العلم. أسأل الله أن أكون قد وفقت في بعض ما أحببت أن أذكره لكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم لكل خير ومكرمة. أنا كتبت الخطوات التي ينبغي على المحقق أن يمشي عليها أثناء التحقيق، لكن تركتها في الكتاب في الأعلى لعلي أصورها، لكن كيف أوصلها لكم؟ سأطلب من الأخ الدكتور عمير عندما ينزل صور المحاضرة أن ينزل صورة هذه الخطوات لتحقيق أي مخطوط، يعني تقريبا 10 أو 12 خطوة مكتوبة في ورقتين، أرسلها لكم إن شاء الله مع الصور بعونه تعالى. إن كان لدينا شيء من الأسئلة نتعاون في الجواب عنه إن شاء الله تعالى. مدرس بعض الطلاب في جامعة نعم الهداية باسمك يذكر عند التوقان، يقول لك عند التوقان سأل الطالب من هو التوقان؟ قال هو الإمام التوقان. الإمام التوقان ما هو أفضل النسخ للبخاري من الكتب المطبوعة؟ هناك طبع لأستاذنا مصطفى البغا، وطبع السلطانية، وأيضا هناك طبعات أخرى.
الآن أفضل طبعة على الإطلاق لصحيح البخاري الطبعة التي عمل عليها طلاب العلم في الشام، لكن للأسف صدرت في السعودية، طبعة بيت السنة، هكذا الدار التي طبعتها، بيت السنة. البخاري في 8 مجلدات، لي سهم أنا وبعض الإخوة في تحقيقها، وصار خلاف بين يعني الشام والممول، فأخذ الكتاب وطبعه قبل أن يعني نصحح الكلمات الأخيرة في الكتاب، لكن هو في 90% 95% هو عملنا في الشام. وقفنا على نسخ مخطوطة بخط الأئمة كالإمام النويري صاحب نهاية الأرب في تاريخ العرب. هذا الرجل كتب 8 نسخ من البخاري. وجدنا النسخة الخامسة والثامنة، حققنا المخطوط عليها. المخطوط البخاري على ضخامته ربما وهم في موضعين أو 3 في الكتاب كله فقط، مما يدل على أنه ناسخ متقن للغاية. ثم وقفنا على الأصل الذي نسخ منه فدققنا وحررنا، ثم وقفنا على أصل قبل ذلك. يعني الآن وقفنا على مخطوطات للبخاري منذ عام 300 وقليل و400 و500، وطبعنا الكتاب على هذه المخطوطات. أظن صديقي الذي كان هو مدير المشروع اسمه الشيخ عبد الرحيم يوسفان أخبرني أن لديه 2000 نسخة خطية للبخاري، فانتقينا هذه أفضل نسخة على الإطلاق وعملنا عليها. هي أشبه النسخ بالنسخة السلطانية التي طبعت في زمن السلطان عبد الحميد، وهي متقنة أكثر من النسخ السلطانية. أي نسخة هذه النسخة؟ نعم، بيت السنة الآن موجودة في السعودية؟ في السعودية. في أي دار؟ بيت السنة هكذا اسمه، بيت السنة. طبعتان، طبعة فيها الحواشي والفوائد التي كتبناها في 8 مجلدات، ثم سمعت أنهم رفعوا كل الهوامش والحواشي التي كتبناها وطبعت في مجلدين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.